هذا نداء للجميع الجزائريين انه يلبيوا النداء تاع الانتخاب هذا، parce que هذا واجب وطني لجميع الجزائريين. قبل ما تكمل انت تطلب الحقوق تاعك، دير الواجب تاعك. والواجب، اول حاجة الواجب تاعك انك تنتخب.